ايه الفرق ما بين دور الاخصائي الاجتماعي والاخصائي النفسي؟ في 2020 كان في سؤال اتسالته، حسيت ان السؤال ده مهم جدا. ايه الفرق ما بين دور الاخصائي الاجتماعي والاخصائي النفسي؟ اشمعنى في 2020؟ يعني في التوقيت ده كنا تقريبا شويه احنا كنا فاضيين، فكنا بنحاول اننا نشغل وقتنا بحاجه مفيده. مهم جدا نعرف ان الاخصائي الاجتماعي هو المشخص للمشكله. يعني مبدئيا الطالب اللي عنده مشكله يتعرض للاخصائي الاجتماعي، هو اللي هيشخص مشكلته حاجه من اتنين، يا اما اجتماعيه يا اما نفسيه. اجتماعيه يعني في بيئه، يعني في مجتمع حواليه، سواء الام الاب اخواته المدرسه، ممكن تكون مشكله من المدرسه نفسها. فده يبقى مهمه الاخصائي الاجتماعي لما يلاقي ان مشكلته اجتماعيه. اول ما يحس ان المشكله الاجتماعيه دي بدات تاثر جوه الطالب نفسه، يعني بقت مشكله نفسيه، لا يبدا يحوله للاخصائي النفسي. وهنا بقى لازم نوصل لإجابة برضو لسؤال تاني كتير من الإدارات أو مدير المدارس بيسألوه، هو أنا لازم المدرسة يبقى فيها أخصائي اجتماعي وأخصائي نفسي؟ أقول له بكل تأكيد لازم، لأن أنت لازم يكون في مشخص وفي واضع العلاج. فإذا كان الأخصائي الاجتماعي هيشخص، فالأخصائي النفسي هو اللي هيحط العلاج. طيب هما الاتنين دول هيكون إيه علاقتهم أصلا باللوائح والقوانين؟ برضه لو عارف الإجابة بقى قولها لي.